إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا محبوب الله. يا وهاب هب لنا، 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 هب لنا ملكا عظيما واجعل لنا ذو حظ عظيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار سيدنا ونبينا محمد